السلام عليكم، أهلا وسهلا بحضراتكم في كل مكان. يسعدني التواصل معكم. هذا اليوم 10 مارس 2025. هذا اليوم يذكرنا بوفاة فضيلة الإمام الأكبر شيخ الأزهر الشيخ محمد سيد طنطاوي الذي توفي في المملكة العربية السعودية. سنتناول كيف توفى هذا الرجل، وأيضا ماذا حدث قبل وفاته مباشرة. فوفقا للرواية التي ذكرها لي نائب رئيس مجموعة الفيصلية في السعودية الأستاذ حسين حتات الله يرحمه، في ذلك الوقت في يوم بعد يوم 10 مارس 2010، قال كنا في ليلة 10 مارس اللي هو يوافق 9 مارس 2010، كنا نجلس وتطرقنا للحديث عن الشيخ محمد الغزالي الذي كانت ذكرى وفاته يوم 9 مارس 2010 عندما توفي في السعودية يوم 9 مارس 1996. وتحدث حتاتا مع فضيلة الإمام حول طريقة وفاة الشيخ الغزالي، وقال له أن الشيخ الغزالي توفي في الرياض فجأة، وصدر له أمر ملكي، وتم نقله إلى البقيع ودفن في البقيع. وإذا بفضيلة الإمام الأكبر الشيخ محمد سيد طنطاوي يرفع يده إلى السماء ويقول: اللهم أمتنا مثل هذه الميتة. ولم تمضي سوى ساعات معدودات من هذا الحديث حتى لقي ربه أثناء دخوله إلى الطائرة عندما كان سيعود إلى القاهرة على طائرة الخطوط السعودية في حوالي الساعة 7:30 صباحا. وقبل دخوله إلى الطائرة سقط فضيلة الإمام وأغشي عليه وتوفي بسكتة قلبية. وصدر أمر من أمير منطقة الرياض وقتها وهو الملك سلمان بن عبد العزيز، وتم نقله عبر طائرة إخلاء طبي إلى المستشفى العسكري. وحاول الأطباء استخدام كل الوسائل لإنعاشه وإسعافه، ولكن كانت إرادة الله فوق كل شيء. وتوفي فضيلة الإمام في ذلك اليوم صبيحة يوم 10 مارس 2010. وعلى الفور صدر له أيضا أمر ملكي بنقله إلى البقيع ودفن في المدينة المنورة بناء على رغبة أسرته بعد علمهم بأن والدهم دعا هذا الدعاء وكانت لديه هذه الرغبة. فاستجابت السلطات في مصر في وقتها، كان في السلطات في مصر لطلب الأسرة، وأيضا السلطات السعودية بقيادة الملك عبد الله بن عبد العزيز أصدر أمرا بنقله على طائرة خاصة. وقد رافق الجثمان فضيلة الإمام إلى البقيع عبر الطائرة الخاصة سفير مصر في السعودية وقتها وهو السفير محمود عوف الذي توجه معه إلى البقيع. وتم الصلاة على فضيلة الإمام في المسجد النبوي الشريف ودفنه في البقيع. وكما قامت السلطات السعودية بإصدار تأشيرات فورية لعدد من أسرة فضيلة الإمام الذين حضروا تشييع جثمانه ودفنه في البقيع. ما حدث مع فضيلة الإمام استوقف عدد كثير من الناس خلال هذه الفترة، خاصة لأنه الإنسان لا يعلم ما هو السر الذي بينه وبين ربه. فكان هذا الدعاء نقطة تحول واستجابة يعتبر فورية من الله عز وجل لطلب فضيلة الإمام محمد سيد طنطاوي ليدفن في الأراضي المقدسة بجوار سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في البقيع.
رحم الله فضيلة الإمام. وفضيلة الإمام محمد سيد طنطاوي هو من مواليد قرية سليم في محافظة سوهاج، من مواليد عام 1928، وهو من خريج الأزهر الشريف. تدرج في مواقع كثيرة في الدعوة والإرشاد، وكذلك في الأزهر الشريف، ثم مفتيا، ثم شيخا للأزهر، حتى لقي ربه في الرياض، ودفن في البقيع بالمدينة المنورة. نسأل الله أن يغفر له ويرحمه ويسكنه فسيح جناته.